السلام عليكم. كيف استبدال سماء صور في فوتوشوب بنقرات قليلة؟ حدد الصورة التي تريد تغيير سماؤها. اضغط على إيديت في الأعلى ثم سكاي ريبليسمنت. تفتح هذه النافذة. اضغط على هذا الأيقون هنا مثلا. اختر أي سماء تريد. مثلا سأختار هذه السماء. من هنا يمكننا تقليل سطوع السماء. مثلا سأقوم بتقليل سطوعها لتناسب الصورة بهذا الشكل. هذا جيد. هنا يمكنك تقليل حرارة ألوان السماء مثلا. هذا جيد. هنا يمكنك تكبير الصورة. هنا يمكنك قلب السماء. هذا الجانب يأتي إلى هنا وهذا إلى هنا. يمكنك تحديد نيو لير إن كنت تريد التعديل على صورة مرة أخرى، أو اختيار دوبليكيت لير إن كنت لا تريد التعديل على صورة مرة أخرى، أو إن كنت تريد تغيير أي سماء لديك على جهاز يمكن الضغط هنا ونقره على هذا الأيقون واستبدال أي سماء لديك على الجهاز. اضغط على أوكي. المجموعة كلها هنا قبل بعد. ولا تنسوا بالضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. سلام.